الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إنا كل شيء خلقناه بقدر. ما شاء الله. وما ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. ما شاء الله. اللهم زد فزد. إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. خلق الإنسان
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش